السلام عليكم غزالتي الحدقات، اخباركم على خير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا رب وفي صحة جيدة. جيتكم اليوم بفيديو جديد فيه جميع عروض بيم الوطنية لهذه الجمعة المقبلة ان شاء الله 26 شتنبر 2025. على بركة الله غادي نبداو. بيم هذا الاسبوع موفر لكم العديد من الاجهزة الرياضية، الانواع ديال الدراجات الرياضية. الاولى بالثمن ديال 1000 درهم والثانية بالثمن ديال 800 درهم. كذلك موفرة لكم عرض رائع بالنسبة لل tapis roulant أو آلة الجري اللي كانت كتكون بالثمن ديال 2000 درهم، هذا الأسبوع موفرها لكم بيم بالثمن ديال 1500 درهم. موفرة لكم أيضا أدوات حمل الأثقال بالثمن ديال 99 درهم. هذا الأسبوع غادي يكون حافل بالهميزات بالنسبة للناس ديال الرياضة. وكاين أيضا هذا الكرسي الرياضي متعدد الاستعمالات بالثمن ديال 450 درهم. دابا غادي ندوزو للعروض المنزلية. بالنسبة لهذا الاسبوع بيم كتقدم لكم هاد l'aspirateur automatique بالثمن ديال 850 درهم، la marque شياومي، كانت كتكون بثمن اكثر، هذا الاسبوع فيها برومو. بيم جابت لكم ايضا طاولة التلفاز او ال meuble TV بالثمن ديال 850 درهم، meuble اللي رائع فيه 150 متر في الطول على 35 في العرض، وبالنسبة للعلو ديالو 52 سنتيم. وكذلك وفرات لكم حتى خزانة للأحذية بالثمن ديال 850 درهم. بالنسبة للقياس ديالو فيه مترو على 90 سنتيم والعرض ديالو 38 سنتيم، كيبقى بالثمن ديال 850 درهم. هاد الاسبوع غادي يكونوا حتى عروض بالنسبة للعب الاطفال. كاينه هاد السلة بالثمن ديال 80 درهم، وكاين ايضا هاد الشكل بالثمن ديال 100 درهم، فيه سله ال basket وسله كره القدم، سله لكرة القدم. كاين ايضا هاد الارجوحه بالثمن ديال 150 درهم. بيم موفره لكم عروض اخرى بالنسبة لهاد les tapis، 4 ديال les tapis ديال السيارات بالثمن ديال 220 درهم. كاين هاد العجين بالثمن ديال 99 درهم بالنسبة ل20 حبه، وخمسة الحبات بالثمن ديال 25 درهم. بيم جابت لكم هاد الاسبوع هاد الطنجرات بالغطاء ديالهم ديال الزاج بالثمن ديال 120 درهم بالنسبة ل 3 يترو، و100 درهم بالنسبة ل2 يترو وربع. كذلك وفرت لكم هاد الكاسرول بالثمن ديال 70 درهم اللي كتهز 2 يترو. وكذلك وفرت لكم هاد الطنجره بالغطاء ديال الكرانيت بالثمن ديال 100 درهم. وجابت لكم حتى هاد les plats ديال الفران بالثمن ديال 100 درهم بالكرانيت، كاين الشكل دائري وهاد الشكل المربع بالثمن ديال 160 درهم. كاين هاد قالب الحلوى بالثمن ديال 80 درهم. وجاب لكم حتى هاد المقله ديال les crêpes اللي العرض ديالها 26 سنتيم بالثمن ديال 75 درهم. كتوفركم ايضا هاد الابريق ديال الشاي ديال الزاج بالثمن ديال 45 درهم، وهاد الكيسان ديال اتاي بالثمن ديال 50 درهم فيهم 6 ديال الكيسان، وهاد القنينه الزجاجيه بالثمن ديال 20 درهم. وكاينين حتى les bols ديال البلاستيك كيبداو من 9 دراهم بالنسبة للكبير، 7 دراهم لل moyen، و6 دراهم للصغير. هنا غادي يكون سهل الفيديو ديالنا والعروض بالنسبة لهذا الاسبوع. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش تخليو لي j'aime وتبارطاجيوه مع صحابكم وتشاركوا في القناة باش ديما ان شاء الله يوصلكم الجديد. والله المستعان، الى فيديو اخر ان شاء الله.